الإخوة الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم إن شاء الله غادي يكون حول كيفية الانتقال أو التحول من أي دولة أوروبية لفرنسا، سواء لصاحب الكارتا أونيون أوروبيان أو أصحاب الجنسية الأوروبية. وغادي نتكلم على الشروط والواجبات اللي تخص كل طرف باش يقدر يتحول أو لا ينتقل بطريقة قانونية ويستافد من جميع المساعدات اللي مخصها الدولة. وهذا الموقع اللي كتشاهدوا امامنا فيه جميع الطرق ديال كيفيه الهجره لفرنسا، سواء المواطنين الاتحاد الاوروبي او مواطنين خارج الاتحاد الاوروبي. وغادي نخلي لكم الموقع، اللينك ديال هذا الموقع في الديسكريبشن اسفل الفيديو. والموضوع المقبل ان شاء الله غادي يكون حول طريقه الهجره الى بريطانيا بعد بريكزيت. لأول مرة كيسمعني أنا كنقدم في قناة معلومات صحيحة اللي المحتوى ديالها المعلومات والأخبار الصحيحة والموثوقة. واللي يعجبو المحتوى ما يبخلش علينا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يتوصل بالجديد ديالنا، ولايك للفيديو والبارتاج باش تعم الفائدة والكل يستافد إن شاء الله. ونبداو على بركة الله. نبداو بصحاب الكارطة. بالنسبة اللي عندهم كارتا أونيون أوروبيان وبغى يمشي مثلا يستقر في فرنسا أو لا يعيش في فرنسا، أش خاصو يدير باش يعيش بطريقة قانونية ويخدم بطريقة قانونية؟ أولا، الناس اللي عندهم كارتا أوروبية من أي دولة أوروبية، سواء كانت إسبانيا، إيطاليا، ألمانيا، بلجيكا، أي كارتا ديال شي دولة أوروبية بغيت تعيش بها في فرنسا، فبديك الكارتا ما عندكش حق تخدم في فرنسا بطريقة قانونية الا بشروط، وهاد الشروط هتكون شويه صعيبه. وهنا بزاف اللي غادي يقول لك لا كنعرف شحال من واحد مشى غير البارح وصبح خدام، والكلام طويل في هذه القضيه. ولكن الجواب ديال هاد الناس هو ان هذا اللي مشى غير البارح ولا وصبح خدام راه واخا يخدم بكونطرا، راه ما عندوش الحق في شي حاجه، ما عندوش لي دغوا ديالو في فرنسا. وديك الكونطرا اللي عنده راه ما كتحميش هو نهائيا، وانما كتحمي المشغل فقط. وها انت كاع مشيتي بالكارطه وخدمتي، شحال غادي تشد؟ غادي تشد السميك في فرنسا اللي هو تقريبا 1300 اورو، وتزيد عليه هذيك 100 اورو اللي دارها ماكرون ديال بريم اكتيفيتي. ها انت شديتي 1400 1500 كاع، نديروها انت خدام ب 1600 ولا 1700 ولا 2000 اورو كاع، وديتي وليداتك تما. الا عندك وليدات غادي يكون الامر صعيب شويه. واحد خدام ب 2000 ولا 1700 ولا 1800 اورو ما عندوش الحقوق في فرنسا، راه ما غاديش تقدك. عندك واحد 800 ولا 900 اورو هذه غير ديال الكرا، زيد عليها الاو دي اف الضو، الماء، الغاز، وزيد عليها المصروف اللي هو غالي بزاف في فرنسا، حتى هو دير ليه واحد 800 ولا 900 اورو ديال المصروف اخرى، وشوف واش غادي يكفيك ولا ما يكفيكش. الا كنتي في فرنسا معتمد على نفسك فقط والخدمه ديالك، راه ما غاديش تقدر تستمر مده طويله، لان ما غاديش يقدك داكشي اللي كتجيبو الا ما كنتيش تستافد من المعاونات في فرنسا. اما بالنسبه اللي بغى يمشي بوحدو ويعيش بوحدو، راه مزيان الا كان عنده الصالير شويه طالع ولا شي ميتي اللي الخلاص ديالها مزيان، فهذا غادي يكون مزيان واخا بالكارطه ومستمتعش بالحقوق ديالو كامله. وباش تمتع بالحقوق ديالك الا كانت عندك الكارطه، اش خاصك دير؟ اولا، باش تعيش بالكارطه وتستمتع بالحقوق ديالك وتستافد بجميع المساعدات اللي دايرها في فرنسا، قبل الخدمه خاصك اولا تقلب على بروماس دامبوش. هادو كنهضر على اصحاب الكارطه. خاصك واحد لا بروماس دامبوش اللي كتعني وعد بالعمل اللي كيديرها لك شي باترون او لا شي شركه، اللي كتجمعها مع الاوراق ديالك، الدوسي ديالك، باش تدفعهم في لا بريفيكتور. من غادي تدفعهم في البريفيكتور غادي يعطيوك واحد الريسيبيسي ديال اوتوريزي دو ترافاي، مسموح به تخدم. ديك الساعه عاد داك السيد اللي دار لك ديك بروماس دامبوش ولا ديك الشركه اللي دارت لك ديك بروماس دامبوش غادي تعطيك كونطرا، ديال الكونطرا ديال سي دي اي ولا سي دي دي، بمعنى كونطرا ديتيرميني ولا كونطرا انديتيرميني. ومنها كتنطلق تخدم قانوني، 100%. هذه الطريقه الاولى. اما الطريقه الثانيه كذلك تقدر تمشي بالكارطه ديالك الشومبر دو ميتي، الغرفة الصناعة، وتقول لهم باللي راك باغي تفتح شي شركة ولا تكون انت اونتربرونور ولا تاجر حر ديال راسك وغيرها من المهن اللي تقدر دير. وهذه خصك تكون كاري
كونطرا بسميتك، يعني ماشي ايبرجومون ولا شي حاجه. كاري كونطرا بسميتك اولا انت والزوجه ديالك الا كانت عندك زوجه. وباش تكري راه غادي يخصك يعني تانفيستي شويه الفلوس تما، حيت غادي يطلبوا لك شهرين ديال الكوسيون يعني تقديم، وشهر باش تدخل الشهر الاول ديال الكرا. ومن تكون الدار في سميتك غادي تمشي لديك شومبر دو ميتي وتدفع الدوسي ديالك، ومن بعد شي ايام تخرج لك واحد الماتريكول ديالك اللي فيه يعني رقم خاص بالشركه ديالك، وتبدا الخدمه لحسابك الخاص. ومن بعد واحد المده ديال شهرين او 3 شهور غادي ديكلاري داكشي اللي ربحتيه، يعني ديكلاري المداخيل ديالك للدوله. بداك الديكلاراسيون كتجيب واحد الورقه وكتجمعها عاوتاني مع الاوراق اللازمه ديالك وتمشي لا بريفيكتور وتدفع، وغادي يعطيوك واحد الريسيبيسي. وداك الريسيبيسي ممنوع تخدم به سالاري، يعني ممنوع تخدم به اي خدمه، وانما غادي يعطيوك واحد الريسيبيسي اوتوريزاسيون دو ترافاي بروفيسيون ليبر سوف سالاري، يعني تخدم به الخدمه اللي انت دافع عليها الدوسي، اللي هي شركه ولا يعني انتربرونور ولا شي حاجه فقط، يعني غير سالاري اللي ما تقدرش تخدم به سالاري، يعني عامل عادي ما تقدرش تخدمها بداك الريسيبيسي. ومن بعد من يسالي داك الريسيبيسي غادي تمشي تجدو يطلبوا لك مره اخرى دوك الاوراق اللي كديكلاري باش يتاكدوا بان ما انت فعلا خدام على راسك، ماشي حل ديك الشركه ولا شي حاجه غير باش يعني دير الاوراق ولا شي حاجه. ومن يسالي عاوتاني الريسيبيسي الثاني الا كان عندك شي زهر غادي يعطيوك الاوراق، لما كانش عندك زهر عاوتاني يعطيوك ريسيبيسي ثالث، ويقدر يوصل حتى الرابع عاد باش تشد الاوراق ديالك ديال عام وتبقى تبدلهم. ومن بعد 5 سنين غادي يعطيوك الاوراق ديال 10 سنين عاد باش كتهنى، يعني الا بغيتي تستقر في فرنسا. هادو بالنسبه للناس اللي عندهم الكارطه. أما أصحاب الجنسية الأوروبية أو مواطني الاتحاد الأوروبي فأمرهم سهل شوية. أول حاجة باش تحول لفرنسا خاصك تمشي تقلب على خدمة، وهاد الخدمة دي تقلب عليها في لي زانتيريم، يعني في لي زاجونس ديال الخدمة أو في الجنسيات ديال الخدمة، او لا شي باترون او لا شي شركه اللي يقدر يدير الكونطرا وتقدر تخدم من النهار ديالك، من النهار يعني اللي مشيتي فيه لفرنسا لقيتي خدمه تخدمها عادي، تخدمها فقط بلا كارت ناسيونال ديال ديك الدوله اللي انت عندك فيها الجنسيه، مثلا ديال ايطاليا او اسبانيا او المانيا او غيرها، او لا بالباسبور الاوروبي ديالك. ثم داك الرقم الضريبي ديالك او لا الكود فيسكال اللي كيكون عند اي يعني مواطن ولا اي فرد عايش بصفه قانونيه في شي دوله، كيكون عنده واحد الكود ديالو خاص به. مثلا اصحاب فرنسا عندهم كارت فيتال، ايطاليا كوديتشي فيسكالي، المهم بحال هكا، يعني كود كيكون خاص بك، كتستعملوه في السبيطارات، تستعملوه في البوسطات، في اي حاجه كتستعمل داك الرقم الضريبي الخاص بك انت. ويطلبوا لك كذلك العنوان اللي حتى هو ضروري، والعنوان اما خاصك ايبيرجمون شي واحد يدير لك ايبيرجمون، او لا تمشي تكري دار، او لا تمشي دير عنوان في شي اسوسياسيون، يعني شي جمعيه تعطيك لادريس باش تبقى تسلم فيه الرسائل ديالك. وهاد الجمعيه خاصها تكون معترف بها باش تقبل ليك يعني باش تقبل ليك هذيك لادريس ديالها تحل به كونت في البوسطه او لا في البنك، يعني تكون مقبوله حتى في البوسطات وفي الابناك باش تفتح كونت. وبحال هاد الجمعيات مثلا كاينه جمعيه اللي معروفه غادي نخليها لكم حتى في الديسكريبشن اللي الاسم ديالها اوريزون. وهادو هما الشروط باش تقبل بالنسبه للناس اللي عندهم جواز سفر اوروبي، وهادو هما الشروط باش تقبل في الخدمه. ومن بعد خاصك تمشي لاسيغونس مالادي معك جواز السفر الاوروبي ديالك والكونطرا ديال الخدمه والعنوان اللي فيه غادي يبقاو يجاوبوك، ثم الورقه ديال البنك او البوسطه اللي فيها المعلومات ديالك وديال الكونت، يعني المعلومات ديال الكونت ديالك، وكذلك عقود الازدياد ديالك وديال ولادك والزوجه ديالك الا كانت عندك زوجه وكانوا عندك اولاد. وعقد الازدياد ماشي ديال المغرب، عقد الازدياد ديال ديك الدوله اللي عندك جواز السفر ديالها اللي غادي تجيبو من البلديه طبعا اللي انت تابع ليها. وهكذا الا كانوا عندك ولادك غادي تاخذ معك عقود الازدياد ديالهم حتى هما باش اوتوماتيكمون يدخلوا معك، ومن بعد 3 ديال الاشهر او لا 4 وتقدر توصل حتى 6 اشهر غادي توصلك يعني لا كارت فيتال ديالك
الحق، ومن ثم تقدر تختار طبيب الأسرة ديالك وتتمتع بجميع الحقوق اللي كيتمتع بها أي مواطن فرنسي، وكذلك المساعدات اللي كي يستفد منها كذلك المواطن الفرنسي. وهذه المعاونات منها ديال الكرا، منها العريسة، خلاص الدراري، يعني وزيد مساعدات كثيرة. وهكذا يكون الموضوع ديال الاستقرار ديالك كامل وقانوني 100% بفرنسا، سواء للناس اللي عندهم الكارطة أو للناس اللي عندهم جواز سفر أوروبي. وبالنسبه لصحاب الكارطه حتى هما يقدروا الى يعني يوحلوا في داك اللي بيرجمو، يقدروا يديروا ديك لاسوسياسيون باش تعاونهم في يعني في العنوان، وهكذا يقدروا يعني يكون عندهم عنوان واجد باش يعني حتى هو راه صعيب باش تلقاه، يعني باش تبدا الخطوات ديالك. ولهذا يقدروا يستعانوا بديك الجمعيه. وإلا نسيت شي حاجه تقدروا تحطوها في الكومونتير ونحاول نجاوبكم عليها ان شاء الله. وموضوع ديالنا المقبل كيف ما ذكرت غادي يكون حول الانتقال الى بريطانيا بطريقه قانونيه قبل خروجها الكامل من الاتحاد الأوروبي يوم 31/12/2020. وهكذا كذلك اللي بغى يستقر في بريطانيا خصو يستغل الفرصة قبل ما تدخل 2021. وما تنساوش كذلك إخواني الكرام تشتركوا في القناة، تفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا، لايك الفيديو والبارتاج، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.